ومما يتعلق بموضوعنا ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها، والحديث عند الترمذي بإسناد صحيح، أنها قالت: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أية ليلة هي ليلة القدر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. وهذا الحديث يناسب أن نذكر أنفسنا به ونحن في مطلع هذه العشر المباركة التي هي موطن ليلة القدر. فليلة القدر في إحدى ليالي هذه العشر، وكلها مظنة لأن تكون ليلة القدر. حتى أول ليلة، يعني هذه الليلة التي نستقبلها اليوم، مظنة أن تكون ليلة القدر، لأنها ليلة وترية. وثبت في السنة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أن ليلة القدر كانت في إحدى السنين ليلة 21. إذن فلنجتهد ولتلهج ألسنتنا بهذا الدعاء: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. سل ربك العفو وتوسل إليه باسمه العفو وصفته العفو، فما أجدر أن تجاب إلى سؤلك إن كان قلبك صادقا، وإن كان لجأك صادقا إلى الله سبحانه وتعالى. ويجدرها هنا أيضا أن أنبه إلى أن بعض الناس إذا دعا هذا الدعاء قال: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. ولفظ الحديث: اللهم إنك عفو تحب العفو. وأما اسمه الكريم فإنه مما يدعى الله عز وجل به، لكن ليس هذا من لفظ الحديث. وجاء في بعض نسخ الترمذي فيه: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، لكن هذا اللفظ لا أصل له، يبدو أنه مقحم من بعض النساخ، كما نبه على هذا بعض علماء الحديث. إذن لنجتهد في هذا الأمر. وأيضا نخرج بفائدة مسلكية من معرفتنا لاسمه تعالى العفو، وهو أننا نعفو ونسامح، لا سيما وأن هذه الأيام الفاضلة مظنة لصلاح القلوب وتهذيب الأخلاق، فما أحسن أن يبادر الإنسان بالعفو والصفح والمسامحة، لأن هذه أسباب لكي ينال عفو الله عز وجل وغفرانه. ارحموا ترحموا واغفروا يغفر الله لكم. قال صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم في الصحيح: وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. ولاحظ التنكير في قوله عزا، فهو عز مطلق يشمل عز الدنيا وعز الآخرة. وأولى الناس بعفوك ومسامحتك وغض طرفك أهل بيتك، زوجك وأبناؤك ووالداك ومن يلوذ بك من الإخوة والأصدقاء، ثم عامة الناس، عموم إخوانك المسلمين. عود نفسك هذا الخلق العظيم رجاء ثواب الله عز وجل. إذا أردت العفو فاعفو، إذا أردت المسامحة فسامح، إذا أردت المغفرة فاغفر، إذا أردت الرحمة فارحم. الله عز وجل يعاملك كما تعامل خلقه. من نفس عن مؤمن كربة نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. من فرج عن مؤمن فرج الله عنه يوم القيامة. من أنظر معسرا يسر الله عز وجل عليه يوم القيامة، وهكذا. فالله لك كما تكون لعباده. هذه بعض